ترك الأثر الجميل حيثما حلوا ميزتهم، وتشريف علم بلادهم من خصالهم. تصادفت مع هذا الجدار، وين جاتني فكرة، دخلت الفندق مع الزملاء تاعي المناصرين، قلت لهم، طرحت لهم فكرة، قلت لهم خاوتي كاين حيط منا، حوسوا نديروا حاجة شابه ونجسدوا حاجة في البلاد اللي هنا. وقالوا لي ماشي، قالوا لي ما كان حتى مشكل، استجابوا النداء تاعي ويعطيهم الصحة. بصمة جزائرية في كاتيولا كان هدف الجماعة. باش نخليو بصمة تاع الجزائر هنا في هذه المدينة المضيافه. تجسيد لوحة فنية عبر شارع الرئيس أرادها الرسام فواز أن تكون تكملة للوحاته العديدة. الجزائر خدم حوالي 8000 جدارية على مستوى 58 ولاية، خدم 700 مؤسسة تعليمية على مستوى الجزائر 58 ولاية، ملقب بالابن بطوطة. الحيوط كي نشوف حيط تجي idée في راسي نابليكيها على المباشر. مشاركة سكان كاتيولا في رسم اللوحة سيبقى شاهدا على قوة علاقات شعوب القارة الإفريقية مع الجزائر. الدولة يعطيهم الصحة استجابوا النداء، ربي يحفظهم إن شاء الله. وبدينا نجسدوا في الفكرة، لقيت تفاعل كبير مع الشعب، يتحمس وجسدت الطبيعة تاعنا، رسمت جبال جرجرة مع محطة تلاقيل، ودرنا فكرة هكذا جسدنا لهنا ومع مقام شهيد معلم من معالم الوطن والمعلم البارز في الجزائر كامل. تحية من الجزائر إلى كوت ديفوار، رسالة أنصار الخضر. العالم تاع الجزائر عامة والعالم تاع كوت ديفوار، بلادي الجزائري مشاركين فيها كامل كامل كمواطنين كوت ديفوار والجزائريين. من هنا مر جزائريون، ومن هنا أيضا مر التلفزيون الجزائري في مدينة كاتيولا التابعة لبواكي. مبعوث التلفزيون الجزائري إلى بواكي، بلال بوزي. تابعوا تغطية خاصة لكأس إفريقيا عبر حسابات المرمى سبور.